خليني أشوف طاقة اليوم من خلال الكروت اللي رح نسحبها، شو الرسالة اللي لازم توصلك بهي اللحظة. إذا طلع لك هيدا الفيديو فأكيد مو صدفة. رح نسحب كروت ونشوف شو رح يطلع معنا بكروت التاروت، شو الرسالة والنصيحة اللي رح تطلع لنا. أول كارت ال Two of Wands. تاني كارت Six of Pentacles. شو هالقرار اللي بدك تاخديه؟ ال Ace of Swords. الكارت عم يقول انك واقفة على اليوم على عتبة قرار، كأنك عم تطلعي على شي جديد وعم تخططي وعم تفكري بخطوة لقدام. في طاقة انتظار، بس منه انتظار سلبي، انتظار شخص عم يدرس خياراته وعم يحضر لشي أكبر. طاقتك اليوم طاقة شخص بده يغير، بده يتقدم، ما بده يضل واقف محله. الكارت الثاني الصورة بتوضح أكتر، في طاقة عطا وأخذ، يا أما رح حدا رح يساعدك يدعمك، أو أنت رح تكوني بمكان عم توصلي فيه لناس محتاجة دعمك. في توازن عم يرجع لحياتك، أو شي كان ناقص رح يكمل، شي كنتي عم تطلبيه رح يجيك. آخر كرت قرار واضح، كلمة حاسمة وموقف رح ينقال بدون لف ودوران. اليوم في وضوح وفي قطع لشي كان معطلك، وفي بداية جديدة مبنية على الصراحة والقوة. طاقتك طاقة شخص رح يحسم أمر مهم أو رح يسمع خبر بغير له مزاجه اليوم. نصيحة، لا تخافي من القرار اللي ببالك. اليوم الكون عم يدفشك لتاخدي خطوة وتقبلي المساعدة وتفتحي باب جديد. يعني كوني واضحة وقولي اللي بقلبك بدون خوف. هيك كانت طاقة اليوم، خطوة جديدة، دعم وقرار واضح.